Application سميتها Grindr، غتكون عارفاها. ايوا فيها هذاك ايرون مان في الصفر. لا. Je te jure مايا، اقسم بالله العلي العظيم. قالوها في الاول الدراري كاملين صحابي الالوان كلهم الاولين كيصيفطوا لي في واتساب، كيكتبوا لي، كيصيفطوا لي قوس قزح، وما عمرتش راسي بهضرتهم. والله يا مايا الا لقيت ديك الحلال اللي جاتني ال conversation في شكل، ما هو واتساب ما هو les couleurs اصلا مبدلين عليا، فهمتيني؟ ال background في الكحل و les messages في l'orange وفي ال bleu. خرجت لقيت application Grindr، ما كنتش عارفاها صراحه، حسب لي واش application ديال التعارف زعما فيها بنات وكلشي. صافي، وانا نصور داكشي بالخف وانا نخرج. مشيت قلبت في تليفوني وانا نلقاها application ديال داكشي. اش وقع لك ملي فهمتيها application ديال الدراري؟ ركابيه مشاو وما بقيتش شفت دوك الناس، ما بقيت عارفه كاع شنو غندير. حبيبه ديالي. كون ما كانوش معانا زعما دوك الناس كنت ما عرفت غنخرج، ما عرفت فين غنمشي. لا لا لا، الوليد خاصك تثبتي. اش درتي؟ اش درتي juste après؟ اش درتي؟ ثبت عاوتاني، دوزت داكشي اللي خصو يدوز داك النهار، صافي، وانا téléchargé عندي l'application ودرت فيها un compte ومشيت كنقلب، حيت ديك l'application يمكن كتوريك الناس اللي قرابلك، اللي دايرين بك. Voilà، كتوريك الناس اللي قراب. ايوا صافي، بديت كنقلب حيت ما شفتش السمية باش داخل. ايوا وانا نلقى شي قريب بزاف ومسمي سميه اخرى ماشي هو.